بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، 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 حسبنا الله ونعم الوكيل.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. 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 لا حول ولا قوة إلا بالله
بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا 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 بالله العلي العظيم لا إله إلا الله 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 لا إله
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله وبحمده سبحان
سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم